السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ اخباركم؟ بخير وعلى خير. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله. كما كتشوفوا خوتي، عندي واحد الهدية جاتني وبغيت نشاركها معكم. لا عجباتكم نتوما تشريوها وتهديوها اللي عزيز عليكم. هذه هديه جاتني من بنتي، كنقول لها الله يرضي عليك والله يحفظك ونتمنى لها السعادة ان شاء الله. انا بغيت نشاركها معكم وحنا غنفتحوا دابا هاد على بركة الله. كما كتشوفوا فيها 12 قطعه، وكل قطعه فيها واحد كتحتوي عليا بحال ريحه، فيها ريحه زوينة كما كتشوفوا، هو معطر. هانتوما كما قلت لكم فيها 12 قطعه، وكل وحده علاش كتصلاح، وكلهم على base ديال المسك، على اساس انه فيهم واحد اساس ديال المسك. كما كتشوفوا هنايا خوتي، عندنا هاد القرعة هادي، هذا مسك الطهارة معطر الجو زوين. هانتوما خوتي معطر الفراش، ستائر كما كيقولوا، الخاميات، باش تبقى في النهار كامل هو الريحة عاطي عندك في البيت ديالك. هذا خوتي معطر مسك الرمان، هذا مسك الرمان هو ديال الجسم، فيه واحد الرائحة رائعة ما شاء الله، وكنتمنى توصلكم هذه الرائحة، راه حمقاتني هذه الريحة. وهنايا عندنا هذا دهن بحال الكريم كتمسحي به، تمسحي به الوجه ديالك، الجسم ديالك، هو ديال بالرمان. كاين هذا، هذه حتى هي واحد الرائحة عطر رائع ما شاء الله، حتى هو بالمسك ديال الجسم كامل، فيهم ريحه المسك اخوتي، كتحسي بواحد النقاء، واحد الانتعاش. هذا اخوتي حتى هو دهن مسك الطهارة للجسم، حتى هو زوين كما كتشوفوا، كاتبين عليه، نقرا عليكم هاد الشيء اللي كاتبين عليه. كاتبين عليه مطهر ومعطر، يساعد على تفتيح الاماكن الداكنة ويضيف ملمس ناعم ويجعلك منعشه طوال اليوم. زوين بزاف اخوتي، هذا يستخدم على الجسم بعد الاستحمام. هذا كريم حتى هو مسك الطهارة، حتى هو الكريم ديالو زوين ما شاء الله عليه، للجسم كامل. طبيعة الحال هذا من بعد الاستحمام. وهذا خوتي خواتاتي، هذه كاتبين عليها مخمريه مسك الطهارة، هذا كدهني به بحال الفازلين ودهن، حتى هو كدهني به هنا في هذه الاماكن هذه، كدير هذا العطور هذا كيبقى لك النهار كامل ريحه رائعة ما شاء الله. عندنا هنا واحد الصابون، حتى هو صابونه، صابون مسك الطهارة، حتى هو ما شاء الله زوين، حتى هو مسك، صابون مسك الطهارة مطهر ما شاء الله. هادو كلهم كيخلوك فيك واحد الرائحة رائعة ما شاء الله. وهادو تا هما مسك، تا هما ريحه فيهم ريحه بنكهه الرمان وبنكهه الفريز. ها هو هادو ثلاثة، هادو بحال بحال. كاين هذا، هذا ديال المسك تا هو. شوف اخوتي، وبغيت نشارك معكم هاد الهدية هادي، وكنتمنى يعجبكم هاد la vidéo. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا، وانا عجبتني هاد الهدية، وكنقول لبنتي الله يرضي عليك والله يعطيك الصحة، وكنقول لكم شكرا على المشاهدة. ولا عجبتكم بغيتو دومونديوها قولوها ليا ونجيبها لكم فيما كنتو، وكنتمنى لكم التوفيق والى اللقاء، مع السلامة.